عصام شايفك هون. مصيبة مصيبة يا أخي، مصيبة. مصيبة شو؟ أبوك. شو بو أبوك؟ أبوك طلق أمك. شو؟ طلقها؟ وقلعها من البيت كمان. وين أمك هلا؟ فوق عم تضب أواعيها. لك تعا وين رايح؟ بدي روح شوفها. أخي مشان الله اطلع لعندها، إخواتي ومرتي فوق عم يهدوها. طيب هلا شو بدنا نساوي؟ أبوك قال لي لا تخليها تطلع من البيت، وهي راكبة راسها إلا بدها تطلع. لا إله إلا الله، مصيبة. معلش يا أخي، ما زال قال لك أبوك خليها بالبيت، معناتها بده يرجعها. إيه بده يرجعها، بس ليش تخانقوا؟ والله ما بعرف، ما بعرف. لكن أنا رايح لعند أبوك أفهم منه شو صاير وراجع لك. ماشي أخي ماشي. كانت باطلة ومحولة أكلة الحراق بإصبعه. ايه شو ايه؟ حملت حالي ومشيت من وشه. طيب ما عرفت لي شو اللي زعله لأبو عصام، ليش زعلان؟ لك أخي أنا شو بيعرفني؟ يكون زعلان من شي كاينة، شي فاينة، شي مشكلة ما بده يحكيها. لك يا أخي وفريد صاير معه شي مشكلة، أنا شو دخلني بمشكلته ليتنكت علي؟ حق معك. ناولني هالكيس هلا. خذ عمي أبو ماجد. السلام عليكم. الله معك. أيدهم عمي. على عيني. الله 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 لا يسامحك، الله لا يوفقك. لك شو هاد؟ لك شو معتل جانن؟ الله يصبر ابوه عليه هيك على طول. يا ابي انا هلا بدي افهم ليش، هلا بدي افهم ليش يا ابي. لا حول ولا قوة الا بالله، لا حول ولا قوة الا بالله. ابي معتز انت روح على البيت هلا، روح لا تخلي امك تطلع من البيت. بس هذا اللي بدي اياه منك، روح يلا. لك ابي شو عم تساوي؟ يا ابي انا راح يطلع عقلي، هلا بدي افهم ليش. ولك انت مجنون انت؟ بدك تفضحني بالحاره؟ يخرب بيتك من حالك. عم اقول لك روح على البيت، روح على البيت، لا تخلي امك واخواتك يطلعوا من البيت بنوب، فهمت؟ لك يلا ليش واقف بتصدمني؟ لك روح. السلام عليكم. السلام عليكم ابو حاتم. الله معك. شلون شاياتك ابو حاتم؟ بايتين. ايه قلنا الله. وحيد وبغالب. لا اله الا الله. يا عمو مشان الله ببوس ايدك لا تروحي، لا تخلي ابي يدوج علينا اكثر ما نضايج، ببوس ايدك لا تروحي. ابوك هيك بده. يا ما هو قال لي اذا بتطلعي من البيت تطربق الدنيا فوق راسي وراس عصام. ليش انتو شو دخلكم؟ مو هو اللي طلقني وقلعني؟ يا مو مشان الله اسمعي الكلمة، من غير شيء ابي دمه فاير. ها بيعمل عملته وبيرميه عليكم. يا عمو كرمال الله ارجعي، مشان الله ارجعي يا عمو، الله كرمالنا يا عمو. خلص راجع، بس بتقولوا له ما له فوتي على هالبيت. خلص يا عمو، ابي ما رح يخليكي الا رايقة. شو عم قول؟ خلص ما بيصير الا اللي بدك اياه، فوتي اشلحي ملايتك. بتفهم ابوك وبتقول له فوتي لهون ماله. ايه روقي يا عمو روقي مثل ما بدك. هلا عن حق عم تحكي امك؟ ما بعرف ما بعرف، بس هلا بتروق لما بتشوف ابوك جاي هو والشيخ. يلا اخي هلا ابوك بكون عم يستنانا ومقروق كثير. الله يسترنا من هالنهار.